أطيب شيخ محشي رح تاكلوه عالطريقة الشامية. اسمها شيخ المحشي لأنه أطيب شي بالمحاشي كلها. استخدمت كيلو لحم غنم مفروم ناعم، واللحمة لازم تكون مدهنة. قليتهم بمعلقتين سمنة. يعني هي الشغلة بياخد وقت، بس بالأخير بتاكل أكلة غير شكل. وبضيف معلقة كبيرة ملح، ومعلقة كبيرة فلفل أسود، ورشة جوز الطيب. أنا ما بضيف بهارات مع اللحمة، إذا اللحمة ظريفة ما بتحتاج أي بهارات تانية. وضفت كمان نص كيلو بصل مفروم ناعم، وبظبط الملح. بخلط البصل مع اللحمة، وبتركهم على نار هادية لحتى تنشف مية اللحمة والبصل بهذا الشكل. هلأ بتركهم على جنب لحتى يبردوا. الكوسة يلي بستخدمها لشيخ المحشي بيكون مقاسها صغير، وكلياتهم نفس المقاس. استخدمت أنا كيليين كوسة. بنزع الراس والكعب، وهلأ بحفرها. اللي بيميز الكوسة المحشية عن شيخ المحشي إنه شيخ المحشي لما بحفره بتركه سميك شوي. وشغلة تانية كمان بيميز شيخ المحشي عن المحاشي العادية إنه نحنا منحزز الكوسة من برا بهذا الشكل. نستخدم السكين وبنبرش الكوسة من برا. هاي العملية بتخلي الكوسة وقت القلي والسلق تستوي بشكل أسرع. وممكن نستخدم كمان هي الآلة لحتى نحزز فيها الكوسة بهذا الشكل. هيك عندي الكوسة صارت جاهزة، بغسلها وبصفيها، وهلأ صارت جاهزة للحشي. بحشي الكوسة باللحمة. هلأ اللحمة عندي صارت باردة لأن صارت قادرين إنه نحشي الكوسايات. بعبي الكوساية على الآخر باللحمة لحتى خلص الكمية كلها. وبزيت غزير وحامي بقلي الكوسة. ولما بقليهم ما بخليهم يتحمروا كتير، بحاول انه يضل لونهم على خضار. مثل ما انتو شايفين انا بحبها يكون لونها لسه عاطي على اخضر. صفيت الكوسة من الزيت، وهلأ بطنجرة فيها مي مغلية بسلق الكوسة لحتى اتخلص من الزيت اللي عليها، ولحتى اخلي الكوسة تستوي. تقريبا بتركها 10 دقايق. بختبرها انا بالشوكة لحتى اتأكد انه قشرة الكوسة استوت عندي. بس لحتى تستوي بقيمة من المي وبصفيها، وهذا شكلها بعد ما انسلقت. بتركها على جنب لحتى جهز اللبن. بجهز كيلو ونص لبن كامل الدسم. بنخله بالمنخلة بهذا الشكل. وهلأ بجهز النشا. استخدمت 4 معالق نشا، بدوبهم بكاستين مي. وبعد ما دوبتهم بحطهم فوق اللبن يلي أنا صفيته. وكمان بحط بيضة. البيضة بتخلي الحليب ما يفرط ويضل متماسك وكريمي. هلأ بشغل الغاز على اللبن على نار وسط، وبضل عم حرك اللبن لحتى ما يفرط معي. هلأ هيك بعد ما غلى اللبن شكله مثل الكريمة وبشهي. وآخر شي بضيف الكوسة على اللبن، وبغمرهم للكوسايات باللبن. بتركهم لمدة 10 دقايق لحتى تتشرب الكوساية طعم اللبن. بعد 10 دقايق بتصير أكلتنا جاهزة للسكب. طبخت رز بشعرية جنب شيخ المحشي، وهيك صارت أكلتنا جاهزة لحتى تدوقوها. يعني أطيب من هيك شيخ محشي ما رح تدوقوا بحياتكم. صدقوني جربوها وكتير رح تحبوها، وإن شاء الله صحة وهنا.